سورة القلم سورة القلم مكية مكية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم نون نون والقلم والقلم وما يسطرون وما يسطرون ما أنت ما أنت بنعمة ربك بنعمة ربك بمجنون بمجنون وإن لك وإن لك لأجرا لأجرا غير ممنون غير ممنون وإنك وإنك لعلى خلق لعلى خلق عظيم عظيم فستبصر فستبصر ويبصرون ويبصرون بأيكم بأيكم المفتون مفتون إن ربك إن ربك هو أعلم هو أعلم بمن ضل بمن ضل ضل عن سبيله عن سبيله وهو أعلم وهو أعلم بالمهتدين.